صلوا على محمد صلوا على خير البشر طوفوا على بيوته لتعرفوا أنقى الأسر زوجاته 11 فيما رووه واشتهر خديجة فسودة وحفصة بنت عمر عائشة ورملة ميمونة صفية وهند أمة عليا زوجته جويرية بنت خزيمة زينب وبنت جحش زينب أولاده ف7 منهم بنات 4 فزينب في الأول وأم كلثوم تلي رقية وبعدها فاطمة ختامها يبقى ذكور وهم القاسم أولهم وعبد الله الطاهر وإبراهيم أذكر صلوا عليه سلموا ونزهوا